بطليل بكي ليل ونهار وعلى وليد نسيت مصاب داري يا يمه يا يمه المحسن نسيته الضلع نسيته كلها نسيت وليد نسيت مصاب داري شلون يا فاطمة تقول اصيح حسين وافتر بالصحاري مو يصيح حسين حسين وافتر بالصحاري علما تقول على بناته ظلا بالبراري على بناته ظلا ولذلك زينب تقول من يرقى السبوق ويقطع البار. اي انتم عرب تعرفون شنو معنى هاي الكلمات. تقول من يرقى السبوق او يقطع الباير ويوصل حيهل ويا الفجر لوطر بويا يوصل حيهل ويا الفجر لو طاير ولو صاح الاذان الله. ايه ما شاء الله. اي اسمعها منك شلون والله يابا ويوصل حيهلي ويا الفجر لو طاير ولو صاح الاذان الله ويطب ديوان. اسمع شوف يقول زينب تقول ويطر ديوان عبد المطلب طر وينادي ويا حمزه وين جعفر. شي يقولهم زينب تقول له قولهم ظلا بالبرار بنات حيدر يا ظلا بالبرار بنات حيدر. بعد زينب تقول واجب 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 يا هل تدرون واجب ويا واجب يا هل تدرون واجب ترى علوياتكم بين الاجيال بويا بين الاجانب ملينا البكي ونام الخرايب. اكو وحده يتيمه من يتامى الحسين صغيره زينب على النياق وهاي اليتيمه تقول لها زينب عمه وين اهلي وين ابوي الحسين. تقول لها اباك في سفر ان اباك في سفر. بس هاي اليتيمه تباوع تشوف الروس امامها على الرماح الروس على الرماح واوينا. التفتت الزينب هاي الصغيره قالت لها عمه هاي الروس كلها تباوعنا عمه هاي الروس كلها تباوعنا خايفه يطلعون يا عمه من اهلنا والله من اهلنا يا الله يساعد قلبك يا زينب. عاد زينب نظرة الهموم تقول لاخويا يا النايم على الرمل والراس مرفوع والله مرفوع قصبين العطش واطفال نتلوه